العام. صافي انا راه ما بقيتش باغي نهضر في هذا الشيء هذا، صافي انا قلت لك اللي عندي. تكوني شي قاصحة الوالدة، غير سمعني بعدا، غير نهضر معاك، غير نهضر معاك، غير سمعني، ما يكونش راسك قاصح بحال هكا. انا راني كندير هذا الشيء كامل غير باش نصالحكم انت وياه، وغير سمعني على الاقل. قلت عليك اوليدي، ماشي باغيتي تصالحني، اصلا كنت حالفه على دارك ما نجي ليهاش وانا حنت. الله يهديك الوالدة اش كتقول، اجلس عندي انا حتى ديما راك ما غتقل على حتى شي واحد، انا راني لاصقك غير باش نديك تصالحي انت والوالد. يا ويلي على جلسي عندنا ديما، حنا كرينا بوحدنا باش نتهناو، هو يقول لها جلسي عندنا ديما. شوف عبد العالي باك على داكشي اللي شفتو كيدير في القيصريه ما بقى ليا رجوع عنده، ولا تقلت عليك اوليدي نهز جلابيتي ونمشي لدار العجزة احسن ليا. صافي صافي الوالدة غير تهدن، غا جلس، انا راني عارفك صحراويه وراسك قاصح ما كتفاكش، انا دابا نلقى شي حل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عبد العالي فين غادي؟ دخل في حالتك، هاني جاي دابا. السلام عليكم. هاي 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 هاي، جالسين مكرشخين في الصالون على راحتكم وامكم ما كايناش ياك؟ واش تما؟ اش من على راحتنا الله يهديك، راه انت اللي جالسة عندك، انت اللي خاصك دير الحل. والو راني عييت معاها، فاش كنقول لها يلاه نصالحك انت والوالد كتبقى عليا ياك ما تقلت عليه. وفريت تلقى مرتك راها ما حاملاهاش. هاد الهضرة السي محمد، وانا راني عارفك محمقاك داك المراة غير غادي وكتهترف مريم مريم مريم. السي محمد شهاد صار اش تكزعمتي عليا؟ وصافي نتوما بجوج بارك علينا من هاد الهضرة وخلينا نشوفوا شي حل. امي راه قالت لك على داك الشيء اللي شافت في القيصريه راه ما غاديش ترجع حتى يجي هو يرغبها، وحتى هو راه كيقول لك على داك الشوهه اللي دارت له في القيصريه راه ما غيوليش يهضر معاه، وهذا الشيء صافي راه حنا عرفناه. ودابا زعما انت هو الكبير عبد العالي ومزوج، شوف لينا شي حل من عندك. انا تيبان ليا نتوما بجوج يلاه معايا ونهضروا معاها، ومن موراها ندوزو للقيصريه وهضروا معاه نتوما. وعلاش انت زعما ما تهضرش معاه؟ انا راك عارفني ما كنجيبهاش انا وياه، وحتى انا راني ما نهضرش معاه. ايوا شكون غيهضر معاه؟ شكون كتشوفوا فيا؟ لا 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 لا، انا والله ما نهضر معاه، بغيتو تدبروا عليا. ايوا الا تصالحوا ليكم ها وجهي، انت زعما هو الكبير، عولنا عليك تلقى الحل بكري. لقيتها صافي، انا عندي الحل. وايلي قالت لك عندها الحل، مزيانه لاله ام هاني، قول نسمع هذا الحل. ها انت عبد العالي تعقل على داك الاغنية ديال قلبي ومفتاح وديال فريد العطراش؟ اييه انا عقلت عليها، داك الموسيقى كانت كتعجبهم بجوج بيهم، داروها في الاسبوع ديال محمد ياك، وانا بعدا ما عقلتش عليها، وانت الجيل الجديد راك ما تعقلوش عليها. كمل كمل واخا. ايوا دابا سمعوني مزيان شنو غادي نديرو. ها انت شوف، كي جاتكم الفكرة؟ هذه فكرة واعرة، انا بعدا عجبتني. صافي ريقل المرضي. ايوا صافي عبد العالي عارف شنو غادي دير؟ صافي انا غير نكون حداها غنصيفط لك message. يلا انا مشيت، تهلاو. يلا السي محمد حتى انت نوض نقول لك شنو غادي دير. عارف شنو غادي ندير، كوني هانيه. يلا سير. الوالدة ومازال مقلقة وجالسه بوحدك الوالدة ومع الصداع. ايوا صافي عبد العالي قلت لك راني ما باغاش نزيد نهضر في داك الشيء. والله يهديك الوالدة وخلاص. غادي حتى ولادك توحشوك. ها هي هدى كتصوني. الو oui، السي محمد طاح على راسو راه مغيب وخاصنا نديوه للسبيطار، عافاك عتقنا دابا واجي دغيا، عافاك دغيا دغيا. واخا واخا راني جاي دابا دابا دابا، عافاك دغيا ما تعطلش. صافي راه قلتي الامور، هضرتي مع عبد العالي شنو قلتي؟ صافي راني قلت لهم راك طحتي على راسك وراك مغيب. الوالدة اويلي شنو وقع للسي محمد؟ وانت سمعتيهم الوالدة اش كيقولوا؟ كيقولوا باللي راه محمد طاح على راسو وخاصهم يديوه للسبيطار. انا غادي نمشي. اويلي استغفرت الله العلي العظيم طاح على راسو. وانت كتشوفي الوالدة غيخليك انت هنايا، انا غادي نمشي لعندهم. صافي اويلي حيد عليا حيد. وانت هضرتي مع بابا؟ صافي كوني هانيه راني هضرت معاه، قلت له راك كنتي كتقطعي القزبر وقطعتي صبعك. يا على فلاش كي دايرين، كون قلتي له بعدا راه غير سخفات. A few moments later. هدى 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 وفين راك هدى؟ هدى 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 هدى. سي محمد وليدي، سي محمد فين؟ وليدي سي محمد فين هو؟ الحاجة ومالك الحاجة ياك لاباس؟ مولاي احمد فين هو؟ سي محمد قال لي هدى راه طاح على راسو. طاح على راسو؟ صافي صافي الحاجة غير تهدر راه ما كاين والو. حتى انا راه عيط لي السي محمد وقال لي راه هدى راه قطعات صبعها، راه ما كاين والو غير تهدر. ايوا واخا فيكم الحتارب الا كتسمعوني، واخا فيكم انا نوريكم هاد اللعب ديال الدراري الصغار، راني راجعه بحالي. الحاجة لعب الدراري الصغار راك انت اللي بديتي كديري. ايوا شوف انت اولي احمد شنو درتي. واش الحاجة حتى كبرنا والشي بدانا عاد بديتي كديري بحال الفعايل ديال العرايسات؟ ها غادا كديري ليا الشوهه انا في القيصريه، حسنوا في الكبير ودابا راه مراتو حامله غادي تولد، غادي يوليو عندك الحفايضه الحاجة. ايوا انت مولاي احمد اللي كتخلي العيالات. صافي. ايوا صافي الحاج، ها هي ديك ال cliente اللي كنا كنرزقوا منها الله، ها انت طفشتيها. ايوا حتى انا غادي نطفش مولاي احمد. الحاجة الا وليتي عتبتي على داك الباب غير ما توليش ترجع. واش بصح الحاجة عاجبك تجلس عند ولدك عبد العالي؟ لا ما باغيش نجلس عنده، راك عارفني انا ومرته ما كنتحاملوش، ولكن حتى انت شفتك باللي الدار عجباتك بلا بيا. الله يهديك الحاجة، راه الدار خاوية بلا بيك. بصحة الوالدين. تعقلي على الحاجة على هاد الموسيقى، تعقلي نهار سمعناها أول مرة كنا أنا وياك مرزوقة كنتعشاو. الله عاود يا مولاي احمد، واش داك الشيء تنسى؟ كنا مازال ما ولدناش هاد الاحتراف، وحتى هاد الاحتراف راني شفتهم دايرين العشاء، غادي نزيد نتعشاو انا وياك ونتفكروا ايام الشباب. واخا مولاي احمد، يلا غير سبقني انا جاي نخويلك. يلا دوز الحاجة تعشى، دوز انا سبقتك. زيد الحاجة، زيد تعشى، زيد. غنخويلك مولاي احمد. هاكا مولاي احمد. راه الحاجة الله يعطيك الخير. قشر لك شي بيضة. قشر الحاجة، قشر. قلبي ومفتاحه دول ملك ايديك، ومساء وصباحه بيسألنا ليه.